السلام عليكم ورحمة الله. اليوم معنا الدرس الثالث من سلسلة دروس تعلم الأوتوكاد. رح نتعرف فيه على أمرين كتير مهمين. أول أمر اللي هو الأوبجكت سناب، رح نتعرف على كل أوامر الأوبجكت سناب أمر بالتدريج، وبعدين رح ننتقل للأوبجكت سناب تراكينج اللي هو الموضوع الثاني. رح نتعرف كيف ممكن نستخدم هذا الأمر ونوظفه لمصلحتنا بالرسم. مشاهدة ممتعة ومفيدة للجميع، وخلونا نبلش. طيب خلونا نبلش هلا بالفكرة الأولى واللي هي الأوبجكت سناب، اختصارها OS. يعني لو ضغطت OS انتر راح ياخدني على قائمة الأوبجكت سناب، أو لو اجيت على هاي الآيكون اللي هون ضغطت ضغطة يمين Object Snap Settings، أو في طريقة ثالثة لو ضغطت كنترول وضغطة يمين كمان راح اجي على السناب Settings. في عندي مجموعة أوامر، خليني أقول رح نشرحهم بالتفصيل واحدة واحدة. خلينا نبلش بالإند بوينت. لو ضغطت هون أنا على الإند بوينت رح اختارها ورح فعل الأوبجكت سناب، إما بالضغط على هذا المكان أو عن طريق F3. رح أقول أوكي. طبعا الإند بوينت مبين من الاسم تبعها إنه هي بتمسك بآخر نقطة من نقاط العناصر. فلو أخذت أمر اللاين هلأ لاحظ إنه طلع عندي مربع هون، بحسن أرسم عن طريقه. لو اجيت لهون نهاية العنصر عم تكون مفعلة معي للرسم. مرة تانية خلونا نرجع على السناب سيتينجز ونشيل الاند بوينت، وبدل ما كل مرة نجي لهون ونعمل هاي الإجراءات ونروح وقت، فرح نشرح هدول عن طريق كنترول ضغطة يمين. بلاحظ إنه كل أوامر السناب موجودين هون، بس الفرق بين هاي القائمة وهديك القائمة إنه هاي القائمة يستخدم الأمر فيها لمرة واحدة فقط، بينما هديك القائمة لو علمت عليها فدائما راح استخدم نفس نوعية السناب اللي أنا بدي إياه. طيب الإند بوينت قبل شوي شفنا شو بيعمل. الميد بوينت خليني أخذ أول شي أمر اللاين L انتر كنترول ضغطة يمين وأخذ ميد بوينت، فراح يعلم لي على منتصف أي عنصر من العناصر. فيني بلش الرسم بعدين مثل ما بدي. طيب رح ناخد الانتر مرة تانية، كنترول ضغطة يمين ونجي على الانترسكشن. الانترسكشن بيعطيني نقاط التقاطع بين العناصر. يعني لو اجيت لهون عطاني إشارة هالإكس، لو اجيت لهون عطاني إشارة هالإكس، فيني ارسم عن طريقة. مرة تانية الانتر ضغطة يمين. الابيرنت انترسكت، الابيرنت انترسكت لحتى يتضح معي شو المقصد فيه لازم أنا ساوي الشاشة 3D، أعمل الفيو بوث 3D. فرح أضغط شيفت وبزر الدولاب أو بالدولاب كمان مع الضغط على الدولاب رح أحسن أفتل بهذا الشكل. طبعا أنا بلاحظ إنه عندي هدول الخطين، لو اجيت لهون علم لي على منطقة التقاطع الوهمية، يعني ما مو تقاطع حقيقي، لأنه لو فتلت هيك فهن ما متقاطعين. بس وقت اللي فتلت الشاشة هيك لاحظ انه وين بيصير في مكان للتقاطع راح اتمكن من اني استخدمه. راح ارجع للتوب واطلع مرة تانية من الامر. راح اخذ لاين انتر، ننتقل للفكرة اللي بعدها اللي هي الاكستنشن، اللي هي بتعطيني امتداد اي عنصر باي زاوية شو ما كانت تكون. فبلاحظ انه لو اجيت لهون، خليني اوقف هون شوي هيك، فاعطاني امتداد هذا العنصر. فيني ارسم من هون مثلا. مرة تانية الانتر كنترول وضغطة يمين، وراح نجي على الامر اللي بعده اللي هو السنتر. السنتر طبعا هو بيعطيني مركز الدائرة او مركز القطع الناقص، فهي مركز الدائرة هون. فيني بلش ارسم، او مرة تانية الانتر كنترول ضغطة يمين وراح اجي على السنتر، هذا مركز القطع الناقص، فعم بحسن ارسم عن طريق المركز. خلينا نعمل ديليت. خلينا نستخدم الانتر مرة تانية كنترول ضغطة يمين وبنجي على الجيومتريك سنتر. جيومتريك سنتر لو أنا عامل شكل من الأشكال عن طريق البولي لاين،
شكل مغلق، فبيعطيني مركز هذا الشكل. فأنا هون عامل مثلث، فلو اجيت لهون بلاحظ انه اعطاني مركز هذا المثلث. طيب خلينا نطلع من هذا الامر مرة تانية. ال انتر كنترول ضغطة يمين. الكوادرانت اللي هن ارباع الدائرة. لو اجيت لهون بلاحظ انه ربع اول تاني ثالث رابع. تمام، فيني بلش رسم من اي ربع بدي اياه. طيب خلوني اخذ ال انتر كنترول ضغطة يمين واخذ تانجنت. فبلاحظ انه فيني بلش من اي نقطة من نقاط الدائرة، او اذا بلشت من بعيد خليني اقول ال انتر، خليني بلش من هون كنترول ضغطة يمين واجي على التانجنت، فراح يعطيني المماس لهي الدائرة. انتر. طيب خلونا نبلش بالفكرة اللي بعدها. لو اخذت ال انتر وعملت مستقيم من هون وبدي اياه يتقاطع مع هذا المستطيل هون بزاوية 90 درجة، فكنترول ضغطة يمين perpendicular، فبلاحظ انه طلعت عندي اشارة التعامد، بضغط وبنهي الامر، فبيصير في عندي هون زاوية 90 درجة. خلونا هلا نبلش بالامر اللي بعده. طبعا ال انتر، خليني اضغط على هاي الشاشة هون. اذا بدي هذا المستقيم تبعي يوازي لهذا المستقيم، فكنترول ضغطة يمين وراح ارجي على امر الباراليل، بوقف على هذا شوي، فبلاحظ انه اعطاني نفس الامتداد اللي بدي اياه، وبنهي امر الرسم. فهذا المستقيم موازي لهذا المستقيم. خلونا نبلش بالامر اللي بعده اللي هو النود. النود هو النقطة على برنامج الاوتوكاد. فلو اجيت انا عملت بي او اختصار للبوينت انتر وضغطت هون مرة تانية، ضغطت هون مرة تانية، ثالثة ضغطت هون، وهكذا ضغط بالاماكن اللي بدي اياها. كلها هاي نقاط ممكن ما تكون واضحة زيادة على الشاشة، فراح اكبرها، راح اغير الستايل. اذا اجينا لهون بوينت ستايل، خليني اخذ اي شكل من هاي الاشكال. اوكي، بلاحظ انه النقاط تبعي ظهرت بشكل جيد، فراح اخذ امر اللاين. هلا لو اجيت عليها ما راح احسن امسك هاي النقاط، فكنترول ضغطة يمين وراح اقول له نود، فصار فيني اعلم على هاي النقاط بشكل دقيق وبلش الرسم تبعي. خلينا ننتقل للفكرة اللي بعدها. لو اخذنا الانتر كنترول ضغطة يمين واجينا على الانسرت. الانسرت لما بيكون في عندي شيء اسمه بلوك، هذا البلوك بيكون فيه له نقطة ادخال على البرنامج، فهذا السناب تبع الانسرت راح يخليني احسن امسك هاي النقطة. فانا عندي هون البلوك تبع الكرسي هاد، لو اجيت عليه راح لاحظ انه طلع لي هون مربعين اللي هن عبارة عن نقطة ادخال هذا البلوك، وفيني ارسم من خلال هاي النقطة. خلونا ننتقل هلأ لآخر أمر من أوامر السناب. راح أعمل الانتر كنترول وضغطة يمين ونجي على النيرست. النيرست بخلي لي كل نقاط العناصر مفعلة. يعني لو اجيت على أي نقطة من نقاط أي عنصر من العناصر اللي على الشاشة، ففيني استخدم هاي النقطة. وبهيك بنكون خلصنا الأوبجكت سناب بشكل كامل، غطينا فيه كافة البنود. خلينا هلا نبلش بالفكرة الثانية واللي هي الأوبجكت سناب تراكينج. طبعا هي بتعتمد على الأوبجكت سناب بالدرجة الأولى. لحتى نفعل هذا الأمر رح نجي على هاي الأيقون ونضغط عليها. شو الفكرة منها؟ ولنفرض إنه أنا بدي أرسم مستطيل، راح أعمل بي ال انتر وراح أبلش رسم. طبعا أنا هون مفعل أمر الأورثو مود عن طريق الاف 8، وراح أمشي 150 انتر وراح أنزل شغلة 50 انتر. طيب ولنفرض إنه أنا ماني عرفان قديش طول الضلع العلوي، فكل اللي لازم أعمله إنه راح أجي على هاي الزاوية أو هاي النهاية وبس وقف عليها شوي، فبلاحظ إنه عطاني إكس هون. هذا الإكس محاذي تماما للنقطة العلوية، فراح أضغط عليها وانهي الشكل تبعي بدون الحاجة لحتى أعرف طول هذا الضلع قديش. هذا أكثر استخدام شائع لهي المزية اللي هي الأوبجكت سناب تراكينج. وبهيك بنكون خلصنا درسنا لهذا اليوم. إن شاء الله يكون درس مفيد وممتع للجميع، وشكرا لكم.